بونجور ان شاء الله تكونوا بخير. دونك اليوم ما حناش باش نقراو كور مي او كونترير باش نعملوا ان اكزرسيس للشابيتر نتاع سبيكتر اتوميك بيسكو كملناه لهنا. الاكزرسيس باش نخدموه ان شاء الله ان ديتاي وباز با مع بعضنا. مي قبل كل شيء نحبك تعمل كابتور ديكران للاكزرسيس، تحطه قدامك معاه الكور والريزومي وتقعد تخدم وتعمل كيلكو زيسي عليه. اوكي. Et donc rebonjour en se posant اللي انت توا عملت لنا البوز للفيديو رجعت باش تشوف الكوريكسيون خدمتك قدامك. اوكي دونك اول حاجه باش نبداوها انه نكتبوا لي دوني اللي عطاهم لنا في الاكزرسيس اللي هما ال ان اللي هي -e0 sur n carré avec e0 اللي هي plutôt 13,6 électron volt. لهنا باش نعاود نعمل رابيل صغير مي اورالمون. علاش كنت باش نكتب موان بعد بطلت؟ على خاطر الكونستانت عندي لهنا جوست واخذ 13,6 اي نون با معاها سينيو موان. تتفكروها ولا؟ كانك متفكرش اعمل طلع على الفيديو باش تفكرها معايا وقت اللي ترجع للكوريكسيون. داكور باهي. تو باش نبدا في اول كيستيون. لهنا نقسمو على 2. دونك قال لنا اعطيني لينيرجي كوريسبوندونت لليتا فوندامونتال نتاع الاتوم ديدروجين. اوكي باهي هي الكالولانيه. باهي ليتا فوندامونتال خذ عندك ليتا فوندامونتال هذه راهو الكندي باش نحطوها اون روج باش نحطها زاده لهنا. ليتا فوندامونتال بون روز هذا مش اون روج. ليتا فوندامونتال هي ليتا le plus stable qui possède l'énergie اللي هي plus minimale. اوكي شنو قلنا احنا؟ l'état fondamental est d'ordre n qui est égal à 1. ok شنو معناتها؟ signifie ان E1 est égal à moins E0 sur 1 au carré اللي هي ال n بدلناها qui est égal à moins E0 qui est égal à moins 13,6 électron volt. ما تنساوش l'unité sinon راهو كل شيء يتيح في الماء خاطر l'unité ناخذوا عليها نوت. ها باش نعملوا هكا. شنو عندنا؟ شنو قال لنا؟ كالثانية اللي هي premier état excité. donc le premier état excité est d'ordre de. ok donc E2 est égal à moins E0 sur 2 au carré qui est égal à moins E0 sur 4 qui est égal à moins 3,4 électron volt. d'accord باهي. توا باش نتعداو للكيستيون الثانية. دونك لهنا في الكيستيون الثانية شنو قال ديفينير لا ترانزيسيون. لا ترانزيسيون احنا قلنا المرة فايتة ان هي سي لو باساج دو l'électron de niveau I وين ال I هي niveau initial à un niveau F. d'accord وال F هي الفينال. توا باش نتعداو للكيستيون 3 وين قال راهو une transition électronique de niveau 4. donc نكتبوا لهنا niveau 4 au niveau 2. d'accord قالنا لهنا ترانزيسيون هذه اسكو ابسوربسيون ولا ايميسيون. احنا شنو قلنا بالطبيعه معناتها اون جوستيفيون الريبونس. دونك احنا المره فاتت شنو قلنا انه لابسوربسيون دونك مادام ورا باش نكتبوا en rouge ou plutôt en rose. قلنا راهو l'absorption هي شنو هي الغان دينيرجي. اوكي شنو قلنا زاده émission هي البيرت d'énergie
ومن بعد وقتها كيف حكينا على الترانزيسيون قلنا على المشيه نتاع الالكترون سواء هو طالع ولا هو هابط، وقلنا وقتها نحكيو بالانرجي، وقلنا وقتها الانرجي دو ترانزيسيون شنو هي. وقتها عندنا فورمول قلنا راهو عندنا الاي الاو من الاي للاف هي شنو هي الفالور ابسولو نتاع الاو اف موان او اي، تتفكروها ولا؟ لهنا وقتها قلنا خلينا نحكيو على الابسوربسيون والليميسيون معناتها من بوين دو فيو نتاع الانرجي هكايا. اوكي، وعملنا وقتها دياغرام دينيرجي وخرجنا وقتها انه وقت اللي عندنا ابسوربسيون شنو عندنا الانرجي انيسيال باش تكون اصغر من الانرجي فينال، وين عندنا الاي زاده اصغر من الاف. قلنا في ليميسيون انه الانرجي نتاع الانيسيال اكبر من الانرجي فينال، وقلنا وقتها راهو الانيسيال النيفو اكبر من نيفو فينال. اوكي، نجيو نشوفوا في الكام تاعنا هذه راهو نكتبوها في البغيون معناتها باش انت تبدا تتفكر. لهنا عندنا نيفو 4 ونيفو 2. اوكي، هذه معناتها تو سي عرفناها راهي ايميسيون. اما توا لازمتنا نعملو جوستيفيكاسيون تاعنا كيفاه باش تكون. دونك لهنا جوستيفيكاسيون تاعنا باش تكون بازي على دياغرام دينيرجي. هذايا لاكس دي انرجي اللي هو اون الكترون فولت، هذوما لي 4 نيفو نتاعنا. هذا الفوندامنتال، هذا 2 3 اي 4. باهي باش نقولولو دابخي دياغرام دينيرجي لهنا هذوما راهم يتكتبوا ان توت لتر. هنا او 4 اكبر من او 2. داكوغ، ونجمو نحسبوا الانرجي نتاع الاو 4 والاو 2 اللي هي ديجا الاو 2 محسوبه من الساعه ولقيناها موان 3.4 الكترون فولت، والاو 4 هي موان 13.6 سور 16. 16 هي راهي 4 او كاري، باش نلقاوها 0.85 الكترون فولت. بما هنا ديجا نعرفوا بيان سور سينما من هنا نعملوا الكونكلوزيون انه الاو 4 سي اكبر من او 2. اوكي، شنو معناتها؟ دونك la transition de niveau 4 au niveau 2 حتى هذه راهي en toutes lettres est une émission. دونك اللمدة اللي جاتنا من الترانزيسيون من 4 ل 2 هي HC sur la différence من l'énergie تاع النيفو فينال اللي هو 2 موان الانرجي تاع الانيسيال اللي هو 4. اوكي، هنا عندنا الاو 2 هي موان 3.4 وعندنا الاو 4 هي موان 0.85 الكترون فولت. اوكي، اللي هي موان 0 sur 16. باهي هنا باش نكملو الاش اللي هي 6.62 10-34 جول سكوند، ونكملو سي اللي هي 3 10 بويسونس 8 متر سكوند موان 1. دونك لمدا باش تجينا 6.62 10-34 fois 3 10 puissance 8 sur la différence اللي هي moins 3.4 moins 85. في الكاتريام كيستيون قال لنا عندنا ترانزيسيون من نيفو 3 للنيفو 5. لهنا قال لنا اسكو ترانزيسيون هذه ابسوربسيون ولا ايميسيون. عندنا احنا الانرجي تاع نيفو 3 اصغر من الانرجي نتاع النيفو 5، دونك عندنا ابسوربسيون. ونقولوا زاده pour que l'atome passe de l'état 3 à l'état 5, il faut qu'il absorbe
de l'énergie. كما الكيستيون اللي قبله قلنا نلوجوا على لامدا. دونك اللامدا هي شنيا؟ عندنا لا ديفيرونس دونك l'initial والفينال. شنو هما؟ الفينال هو 5 والinitial هو 3 égale à HC sur lambda تعطينا lambda égale à HC sur la différence. Donc lambda est égal à 6,62 10-34 fois 3 10 puissance 8 sur la différence اللي عندنا هي l'énergie 5 هو 0,544 moins 1,511. donc لهنا fois 1,610 moins 19 هذه ما تتنساش باش الانرجي تولينا اون جول ولامدا اون متر والريزلتا نلقاوها 12,84 10 puissance moins 7 متر. وهكا نكونوا كملنا الاكزرسيس نتاع اليوم. ان شاء الله على بروشين مع اكزرسيس اخر. سلام.